اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا ابن الحسن يا ابن الحسن يا ابن الحسن يا ابن الحسن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك واخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا انحلال بعد أن شردت عليهم الزور في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها فشرتوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقدمتهم وقدمت لهم الذكر العليم والثناء الجليل وأهبت عليهم ملائكتك فكلمتهم بلطيك ورفدتهم بعلمك وجعلتهم الذرية إليك والوسيلة إلى رضوانك فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها وبعض حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردءا ووزيرا وبعضنا ولدته من غير وآتيته البينات وأيدته بالروح القدس وكل شرعت له شريعا وناجت له منها جار وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستخفف من مدة إلى مدة إقامة لدينك وهجة على عبادك
ولئلا يزول الحق عن مدبره ويغلب الباطل على أهله ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا لمن هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى إلى أن انتهيت بنا إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله فكان كما التجبته سيد من خلقته وسفلة من استفيته وأفضل من اجتبيته وأكرم من اعتمدته أظلمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك فأوتاته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وأرجت به إلى سمائك وأودعته علما ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك ثم نسبته بالروح وهففته بجبرائيل وميكائيل والمسلمين من ملائكتك وبعثته أن تظهر دينك على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن ببعته مبرع صدق من أهله وجعلت له ولهم أفضل بيت وضع للناس والذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيها آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مبذلتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه وقام بلغيا علي ابن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامك من كنت مولاه فعلي من كنت مولاه از حجت الوداع دارم میان
جبرئیل نازل شد یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. اسناد